شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث. النهاردة أقدم لكم ماكينة لحام سير مستمر موديل 303. دي لحام سير مستمر عمودي، يعني المكنة دي ميزتها تشتغل معايا ماكينة لحام سير عمودي ولحام سير أفقي. يعني الكيس بالنظام العمودي هيخش فيها بالنظام ده كده، كيس على الواقف هيخش ويتلحم كده. طبعا عندي هنا عرض اللحام فيها 1 سنتي. ده نظام الكيس اللي هو يخش اللي هو كده، ده اسمه نظام كيس عمودي. ونقدر نشيل القاعدة بتاعتها دي ونشغلها نظام سير أفقي. يعني نظام سير أفقي الكيس بيخش فيها كده. العمودي دي 303 بيخش فيها كيس كده عمودي. المكنة دي تشتغل على كهرباء البيت العادية، كهرباء اللي هي كهرباء 220 فولت. طبعا التروس بتاعتها الداخلية مصنعة من المعدن. عندي الكهرباء بتاعتها هنا، ودي الفيوز ده للحماية، زائد مزودها هنا برجلاج عشان ارفع وانزل على حسب طول الكيس اللي عندي. وعندي الزراير دي بتاعتها. عندي اول زرار اللي هو الباور بيشتغل، وده المفتاح اللي هو لسرعة السير. ازود واقلل سرعة السير من هنا. الزرار التاني هنا لمروحة التبريد، في هنا مروحة. بعد ما الكيس يتلحم بيخش يتبرد اللحام بتاعه، وبعد كده يقفل من الاخر. وعند الزرار ده اللي هو بيشغل معايا الحرارة، يشغل معايا السخان. طبعا عندي درجة حرارة هنا اقدر ازود واقلل منها. عندي الزرار ده اللي هو الاون، اللي هو بيقول ان هو السخان اشتغل. بعد ما يوصل لدرجة حرارة 200 دي بيقفل السخان، بيديني اوف اهو. واول ما الحرارة بتنزل بتغير عن الدرجة اللي انا طالبها اللي هي 200 دي، بيرجع يشتغل اوتوماتيك لوحده، يشغل السخان. هنلاقي دلوقتي اشتغل السخان، وبعد ما رجع عدل الحرارة ل 200، الحرارة هنا بطل السخان بتاعها. طبعا شرح وتقديم المهندس منذر ماجد منور، مدير فرع حدائق القبة في شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية.